السلام عليكم يا DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة سيدي بلعباس، هذا هو خارج من الخدمة. الساعة تشير راها 5 مجبدة. بغيت ن partager معكم هذا ال moment. غادي نلقاو هذا وغادي نلقاو عند بريسا منا رانا في la ماكطا. Bon، بغيت ن partager معكم هذا ال moment parce que هذا وين تلاقيت مع DZ youtubeur خونا نسيم. كنا غير ب les commentaires في اليوتيوب، هذا وين تلاقيت انا. الى حفظك خي، صحيت. Voilà، هذه طالعه مازال ما سووهاش هذيك la casse. قلت لكم تلاقيت مع خونا نسيم، دار يحطنا les commentaires. نسيم تاع باري les hommes، خويا الله يحفظه ويطول في عمره. C'était ما تلاقينا كان شوية مقلق، كان عندها واحد صوالح. المهم تلاقينا vite fait وعيط لي قبيلات، حط لي commentaire صباح كي درت هذيك la vidéo صباح كيما نضاري تاع صباح الخير les DZ. من الطقس كيفاش راه داير، راك تعرف نقصروا مع les DZ المتغربين مساكين يكون على بالهم كيفاش الحياة كيفاش راها دايرة. Même نسيم قالها لي، قال لي تامني، قال لي نضاري كنت نعيط la famille هكاك وكش هنا في البلاد نقول لهم كي راه داير الطقس في مدينة سيدي بلعباس. قال لي ça y est grâce à toi، قال لي في les vidéos، قال لي كل يوم ديرنا فيديو الصباح. C'est vrai، انا كل ما نجي الصباح نجي نقضى بهذا الطريق ونجي جاي نتمشى بين المنزلي الى القهوة هنايا toujours على بالكم كي راه دايرة الحية، لا كاين السمش ولا لا مغيمه ولا قاعد يضحك. نسيم الله يحفظك خويا. Alors تلاقينا place كانون نسيم، ريحنا شوية، قصرنا، ضحكنا شوية منا، c'est un plaisir. شوف الدنيا كيفاش، le monde est petit. اوا هذا خونا نسيم، كنا نهضروا غير هكا، كان يحط لي les commentaires ثاني مسكين الله يعطيه صحيح على les commentaires الشابين اللي كان يديرهم، وكنا نقصروا غير par commentaire. وكي dernière fois، la dernière fois قال لي راني جاي للبلاد نتلاقوا. اوا bien sûr جا كتب لنا الله وتلاقينا، c'est un plaisir. وجاب لي مسكين، جاب ال cadeau توفيق، ها هو هنايا مسكين. شو هذه كاع جابها تاع نسيم هذا ال cadeau هذا، الله يعطيه صحته، je le remercie beaucoup. جاب مسكين une voiture توفيق تو كيفرح، جاب des bonbons، جاب des trucs هكاك صوالح، جاب même جاب شوف سبحان الله، شوف الناس الزينين، جاب même un cadeau pour المغني. هادشي بغي les chanteurs اللي il estime beaucoup المغني. قال لي مغني اعطيها pot de fleurs، pot de fleurs راني غير روس انا، اعطيها pot de miel parce que جاب زوج تاع miel. شنو نوريكم، صبرت شوف عشان نعطي ال chanteur. جاب même واحدة champagne، champagne واه non نزعق معاكم، ماشي شامبان تاع زعقه، شامبان تاع شوكولاط وحلوه وكلشي. يعطي صحتها. بغيت ن partager معاكم هذا ال moment، وراهم هذوك تاع هما صبرت شوف دوك حسبوها champagne les DZ، دوك شوفوها بقاو هنا حسبوها شامبان، نقول لك هذا لا يعافينا لا يعافينا. Bon جاب لي قال لي يعطيها، كاين deux boîtes normalement تاع حسن، كاينه هذه كاينه واحدة اخرى هاي هنايا. غادي لا يعطي صحيحته والله العظيم، c'est un plaisir. خويا نسيم je te remercie beaucoup mon frère، والله c'est très gentil والله العظيم. هاي la deuxième boîte. Miel de fleurs، وهذا المهم نعطيك صحتك خويا نسيم، c'est très gentil خويا والله، ça me touche énormément خويا، الله يحفظك خويا نسيم. Merci beaucoup خويا على les cadeaux، و surtout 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 تاع توفيق. توفيق غادي يضرب كي نعيط كي غادي يفرح، جاب لها l'auto ما شاء الله، donc غادي يفرح توفيق. وجاب تانيك نوريكم هاك، معليش ن partager ماني باش نقصر معاكم. شوف نسيم قلش توفيق حلوة، شوف زيت هذا شتاهو هذا، هذه ثاني c'est des bonbons، هذه قرعه معمره حلوة هذه، شوف هاي وشوكولا وكلشي. Donc جاب ثاني حلوة هايا توفيق، هاي des bonbons. Quoi d'autre؟ عجبني هذا انا في هادو كاع عجبني هذا. C'est quoi هذا؟ شوف ارسل شوف، سمحوا لي هاي حسين نسيم، شحال وانا متعفر انا وياها باش جبتها. هذا c'est quoi؟ صحة chou de Bruxelles على بلجيك. هذا شوف قداه صغير. اوه هذا مليح، هذا في هادو كاع عجبني هذا. في هاد الصوالح، الله يحفظك نسيم، والله c'est très gentil خويا، والله c'est un plaisir، merci beaucoup mon frère. صحيت خويا. وهذا ال miel هذا قال لك اسيدي récolté en Picardie. Voilà, donc الله يعطيه صحيحته. Merci beaucoup خويا نسيم، c'est très gentil خويا، الله يحفظك خويا. والله شوف، قال لك ديرها مليحة تلقاها مليحه. Dernièrement كنت في السوبر، حكيتها بعد ملي كنت مع نسيم، حكيت لها دروك صافي واحد 2 jours ولا كنت في ال centre-ville وغادي للدار. كنت هنا toujours نفوت هنا هذيك ال supérette هذه اللي هنا عند، يقولوا لها انا الغلاء تاع المغرب، سلم عليهم هذه المناسبة تاع كاردن. Bon دخلت كيما مداري هكاك نشري، ايا bon هذيك اللي يبيع تما يعرفوني اميره وكش، نضل نقصر معاهم وكش، يتبعوا les vidéos تاعي وكش، سلموا عليهم بعد، الله يعطيهم صحيحتهم، ناس متربيين وكش. قال لي كي شريت وكملت وخلصت وكش، كي جيت خارج قال لي اميرال، واه قال لي اميرال الله يخلف، قال لي الله يحفظك وكثر خيرك. وانا جيت خارج انا كان واحد واقف يشري يخلص عنده، هي دار شاف فيا، قال هذا هو اميره. هي قاعد نشوف فيه، قال لي والله العظيم نتبع les vidéos تاعك، هذا هنايا في البلاد. انا غير هادي شتسوى. قال لي c'est un plaisir، قال لي والله لا نتبع les vidéos تاعك، قال لي انا من المتتبعين الفيديوهات تاعك، غير هادي شتسوى، راه هنا معايا هذا في البلاد هنايا، وكان يحكي لي ما يسكنش بعيد عليا. C'est un plaisir، ديرها مليحة تلقاها مليحة. او تلاقينا مع خونا نسيم ثاني غير ب les commentaires، ça fait presque واحد 2 ans ولا 3 ans هكا نتحاكو. قسمنا، جاب مسكين cadeau pour les petits، دار le geste، c'est le geste، الله يعطيه صحته بعدا، je le remercie. عرفني بلي نبغي العسل، شوف les vidéos بلي toujours نتبع العسل. قال لي وحده ليك وحده المغني، دوك نعطي المغني نعطيه صغيرة ياك les DZ. انا نضحك دوك نبغى المغني ونقول له خير، تبغي تاع la Picardie ولا تبغي الاخر؟ هذه هي. Donc c'est un plaisir، هذه هي، يقول لك دير الخير تلقى الخير. ونسيم خويا نعاودو نتلاقاو ان شاء الله باذن الله. بغيت ن partager معكم هذا الموضوع. OK les DZ، voilà tout كما قال لك. وبالك بالسياسة نتلاقاو مع ال chanteur، si تلاقينا مع ال chanteur بالسياسة ولا ندير لكم une vidéo. OK les DZ، هادي الله يعطيكم صحيحتكم و à tout à l'heure. هاي السلام عليكم، والله يحفظك نسيم، merci beaucoup خويا، تحياتي الخالصة اليك، الله يحفظك صاحبي.